اخوان، السلام عليكم، نهاركم مبروك. donc هذا السوق ديال زنايه القديم فين كانوا دوك الحوانات وداكشي. donc باش ما تبقاش داك العشوائيات تما وهذا، donc هو بدا فيه الازالة ديالو باش يتحولوا الناس للاسواق الجديدة اللي دارت هنا على مستوى الجنايه. كاين ثلاثة ديال الاسواق نموذجيه اللي غيتحولوا ليها هاد الناس هادو. كما كتشوفوا، هو ازالات ديال هذا السوق هذا. هذه قهوة ديال السندباد المشهورة قديما.